مرة ده هيفضل يحصل. عدى سنة على الفراق، عدى سنة فعلا. شبه النجوم عشانهم كتير، بتفكرني بكوكب نبتون عشانه بعيد. حاجة ورا حاجة عملت حاجة، تحولنا من حاجة لولا حاجة. بس الخطر فين نكون حاجة، فليه مش قادر اتخطى حالا، مش قادر افكر تاني. نفسي في 9/11 قدامي. حاولوا بس تفهموني عشان مش قادر اوضح سحقا لدماغي ومشاعري، مش قادر اعبر عن حياتي. أساس 911, what's your emergency? I think it could have been different. Don't you?